इल्म के दीन के अरकान सिखाओ, कुरान पढ़ाओ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا والآخرة. لا تبديل لكلمات الله وهو العزيز الحكيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صفحة نمبر 238. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه بأنهم بأمره هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم.